اهلا بيكم متابعينا الاعزاء. النهارده جايبين لكم وصفه سهله ولذيذه وكلنا بنحبها. وصفتنا النهارده هي كوكيز. يلا نشوف الطريقه. المقادير: كوبايه ونص من الدقيق، 130 جرام من الزبده، كوبايه ونص من حبيبات الشوكولاته، نص كوبايه من السكر الابيض، نص كوبايه من سكر البني، معلقه من الفانيلا، نص معلقه ملح، معلقه كبيره من النشا، معلقه من بيكربونات الصودا، مع بيضه كبيره. في بولة هننزل ب130 جرام من الزبدة تكون في درجة حرارة الغرفة، نص كوباية من السكر الأبيض، نص كوباية من السكر البني، نخلطهم كويس مع بعض. بنخلط لحد ما يكون القوام متجانس. بيضة كبيرة بنخلطها عليهم، معلقة من الفانيليا، ونخلط مع بعض. ده شكل العجين. في بولة تانية كوباية ونص من الدقيق، نص معلقة من الملح، معلقة من النشا، معلقة صغيرة من البيكنج صودا، وبنخلط الخليط مع بعض. بننزل بكمية الخليط مكونات الصلبة شوية بشوية ونخلط. بعد كده ننزل بالشوكليت شيبس. الخليط كده جاهز. بنعمل كور صغيرة في حدود معلقة، نكورها بإيدينا. في صينية فرن هنرص الكرات مع بعض، وبعد ما نخلص ندخلها التلاجة لمدة ساعة. لما نخرج من التلاجة بنقسم الكمية على صينيتين اتنين، وندخلها الفرن على درجة حرارة 180 لمدة 18 ل20 دقيقة. وده شكلها لما خرجت من الفرن. كريسبي من بره، طرية من جوه، وريحتها جنان. بالهنا والشفا.